ماشي معاك على الطريق عادي. اولاني والتاني والتالت والرابع وماشي. هي لما بتمشي على طريق بتبقى عسل. طب توكلنا على الله. هي مشكلتها لما بتقف، انا مش فاهمها بتقف ليه، المفروض بترتاح. عشان شكوتك دي انا هقولها في الفيديو برضه. يا باشا احلى في الدنيا فيديو. ايه ده يا باشا؟ توكلنا على الله. اتفضل يا باشا. حاجه ربنا يعزك يا فندم. اتفضل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. كده بنفك الفتيس ان شاء الله اهو. العربيه دي من طنطا ولسه الفتيس ده متصلح في طنطا اهو. تمام. احنا بنفك ان شاء الله اهو. وده طبعا شكل الزيت اهو اهو. تمام. بصوا بقى كده احنا بنفك مسمار 10 بتاع ظهر البلف بتاع ظهر الوش بتاع الفتيس بتاع المجموعه مش موجود. يعني حاجات كده صغيره وتافهه يعني، فاهمني؟ دعوات كلنا بالتسهيل والتيسير بامر الله. اذكر الله وصلى على النبي. بسم الله بدأنا وبالصلاه على النبي سمينا والله اكبر. اللهم صل على النبي. بص كده عشان هو مقفل كل حاجه غلط هنا. هتلاقي السوسته من جوه اهي ناطره من مكانها. بص اهي اهي. بص بتتحرك ازاي من تحت اهي. مش عارف انا اعمل ايه. انت مش عارف اهو. ده ايه ده؟ مش عارف اهو. اذكر الله وصلى على النبي. ده الفتيس بتاع العربيه بتاعت طنطا. تمام. احنا بنفور لسه فيها اهو. تمام. بص كده دي اول غلطه كده. بسم الله ما شاء الله يعني. سوسته راكبه غلط. دي اول حاجه. ده كل ده كده اهو متقفل غلط. تمام. ده بتاع المناول بتاع الحركه. السوسه دي متقفله غلط. تمام. دي حاجه. الحاجه الثانيه هو مركب فلتر جديد اهو. طب انت مركب فلتر جديد. تمام. قطعت الفلتر كل ده كده ليه؟ امسك كده يا باشا الفلتر. الفلتر مش موديل مش بتاع الفتيس. العربيه 95 وانت جايب فلتر 97. قطعت كل ده كده ليه؟ مش هو الفلتر رجعه. دي حاجه. الحاجه الثانيه بص الفلتر الجديد اللي هو جديد نوف يعني. بص بص الفلتر منزل ايه من جوه اهو. حتى في ورق شجر كمان اهو. الفتيس كله اغلبيته مسود زي كده. نذكر الله وصلى على النبي. يعني حتى الورده دي كده متقفله غلط اهي. دي متقفله غلط. المفروض ما بتبقى دي ما بتبقاش هنا. تمام. دي كده ما بتبقاش هنا. اللي بيبقى هنا الورده دي بتركب تحت الوش ده، تحت الاطار ده. بص في مسافه حتى. امسك كده في مسافه. بص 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 بص. الورده دي بتبقى تحت. المجموعه دي اللي بتبقى هنا. تمام. بص هنا كده المجموعه مش طايله بقيتها. يعني لما هو يحط الورده دي هنا كده يحطها لي هنا كده اهي ويقفل لي عليها المجموعه دي كده. هي مش بتاعت هنا. هي يا جدعان مش بتاعت هنا والله. دي مش بتاعت هنا اهي. دي مش بتاعت هنا. كل حاجه ليها حاجه. احنا ما بنحطش يعني مش عارف انا مش عارف. بص بقى كده نتيجه الورده دي. طلع على كده اهو. بس كده كل ده تلاقيه طالع محروق اهو. اذكر الله وصلى على النبي. كده بالصلاه على النبي قفلنا البند الايه اللي تحت اهو. المجموعه اللي تحت بند بعمود اهو. تمام. والفتيس بالصلاه على النبي نضافته اهي. تمام. ومجموعه المارشين كلها اتقفلت والبند الجديد اتقفل والقديم اهو مع الحاجه القديمه اهي. الجديد اتقفل اهو. بص نشيله تاني كده اهو. اذكر الله وصلى على النبي اهو. كده بالصلاه على النبي. الله اكبر. الفتيس كله بالصلاه على النبي خلص اهو. الحله اللي فوق كمان اتقفلت اهو. ناقص بقى علبه البلوف اهي على التنظيف ان شاء الله بامر الله. اذكر الله وصلى على النبي. الباشا كانت بيقول لي ما فيهوش مشكله بس الا في المرشدين. دي علبه بلوف متنضفه من شهر. بالله عليكم دي علبه بلوف متنضفه من شهر. بشكل الجوان اللي طالع محمص ده كده متنضف من شهر اهو.
كده دي متنضفه من شهر. يقول لي كانت ماشيه قدام 1000 الألف، عربيه قدام ما فيهاش اي مشكله، وهي بتنور لمبه اس وبتفصل قدام ومفيش مرشدين، وجايه بالعافيه من طنطا بالمنظر ده كده. والفتيس ده متصلح من شهر. احنا بفضل الله قفلنا الفتيس كله اهو وحاجته كلها، وبننضف علبه البلوفه اهي. اشكر الله وصلي على النبي. اللي يصلي على النبي يكسب. نضفنا علبه بتاعت البلوفه اهي، وجبنا بلف تاني مظبوط اهو بالتيله بتاعته مظبوطه فابريكا وكل حاجه فابريكا اهو استيراد اهو. اشكر الله وصلي على النبي. العلبه كلها اتنضفت وبتتنضف اهي، وهتتقفل ان شاء الله بامرك يا رب في الفتيس اهو. عارف يعني ايه لما تشقى وتتعب في فتيس وتقفله في قلب العربيه؟ خلاص بتشطب، وقفلت قنطره وقفلت كل حاجه وقفلت الفتيس وقفلت خراطيم التبريد وبتقفل مسامير القربه، تلاقي القربه بتدقر وتحل تلاقي مسمار قطم كده. بص الفتيس تشطب وتقفل جوه العربيه وتحل تاني، اقسم بالله اقسم بالله تحل تاني عشان خاطر مسمار قطم. شفت العين بقى؟ مش فلقت الحجر، دي فلقت المسمار. احنا بفضل الله بعد ما قفلنا الفتيس اهو طبعا بنظبط الايه ديفيرة السليكتور والديفيرة بتاعت الفتيس بنظبطها طبعا اهو قبل ما نقفل طبعا، عشان ولا لمبه تنور ولا لمبه اس مش عارف ايه. اذكر الله وصلي على النبي. اللهم لك الحمد ولك الشكر ليك يا رب، الف حمد وشكر ليك يا رب. اللي يصلي على النبي يكسب. بفضل الله الفتيس اهو تمام اهو. عربيه واخده القاره اهي، العجله بتجيب ورا اهي، مفيش اي حاجه بفضل الله، بتجيب زيت اهو تمام. لسه الست بتاع حراره الحساس حراره الكيس هنركبه ونشغله ان شاء الله اهو تمام. العربيه واخده القاره اهي، مفيش اي لمبه بالصلاه على النبي منوره كده. ان كده الدي اهو، النقله الاولى، النقله الثانيه، الثالثه، يصلي على النبي الرابعه، دوسنا على الاس سقطنا النقله اهو. اللي يصلي على النبي يكسب. اوبل فيكتور 95 جاي لنا من طنطا عن الطريق السمعه بفضل الله، وكان لسه الفتيس متصلح. اللهم لك الحمد والشكر. اذكر الله وصلي على النبي.